أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من قناة الدكتورة أماندا. راح نحكي اليوم عن موضوع مهم كتير، خصوصا بفترة الشتاء اللي بنمر فيها هلأ. الكل بيشكي، أكتر شكوى بنشوفها بهاي الفترة هي السعال. هلا السعال اللي هي بتسموها السعلة، الكحة، الأحة، حسب ما كل واحد شو بيسميها، اللي هي السعال اللي بيكون مستمر. هلا بيكون له عدة أنواع، بدنا نفرق بين سعلتنا هل هي سعلة جافة بتستمر طول اليوم، صباحا ومساء نفس الشيء جافة مستمرة، أو السعلة الموجودة عندنا هي السعلة بتطلع إفرازات اللي هي بنسميها الميوكس أو المخاط أو البلغم، بيطلع أو ما بنقدر نطلعه أو ما بنقدر نطلعه، لكنه موجود، وهو سبب السعال الرئيسي إنه إحنا مو قادرين نطلع أو بنطلع البلغم، ولكن في سعلة قوية مصاحبة له. والسعلة الثالثة هي اللي بس بتصيبنا بالليل أثناء النوم. طبعا كل شي من هذه الأنواع، كل نوع من أنواع شربات السعال له استخدامه. هلا بشكل عام عند الأطفال في الشتاء اللي بنلاحظ عندهم السعل اللي فيها مخاط وبنسمع صوته جوا صدرهم، وأكيد هم ما بيقدروا يطلعوه زي الكبار. هون شو بنفضل نعطيهم الأدوية اللي بتحتوي على تركيبات آمنة جدا للأطفال، مثل اللي هو المشهور باسم البروسبان، خلاصة أوراق اللبلاب المجفف. طبعا يذيب البلغم، يوسع القصبات، يخفف السعال. هذا آمن جدا للأطفال، للحوامل، لكبار السن، نعطيه واللي عندهم أمراض ضغط سكر بشكل عام، لأنه حتى بدنا نتأكد من التركيبة تكون شوغر فري أو خالية من السكر، وهذا الإشي لازم يكون مكتوب على العلبة. بشكل عام هو الأدوية هاي اللي هي تعتبر غالبا بتكون تركيباتها خالية من السكر، اللي هي البروسبان وبدائله. بنحكي عن التركيبة، مش بنحكي عن أسماء تجارية، بنحكي عن تركيبة ورق اللبلاب اللي بسموه الآيفي، خلاصة أوراق اللبلاب، الآيفي ليفز دراي اكستراكت. تمام. هلا هدول من أكتر شيء شائع نستخدمه للأطفال، للكبار نقدر نجيبه لكل أفراد اللي في البيت نستخدمه بنفس الطريقة. هلا بنستخدمه معلقة كبيرة 3 مرات باليوم، للكبار من 3 ل4 مرات باليوم، الأطفال بنعطيهم تقريبا 5 مل من 3 ل4 مرات باليوم، يعني مضاعفة الجرعة فقط للكبير. هاي نوع من أنواع الأدوية اللي بنحكي عنها. نيجي نحكي عن أدوية زي اللي بنسميها مذيبات البلغم، يعني زي التركيبة اللي هي مثلا فيها البرومو سولفا، اللي هو احنا بنحكي عن الاسم العلمي بروموهوكسين. وفي تركيبات أقوى كمان من هاي التركيبة لإذابة البلغم، مثل اللي هم ميوكو سولفن. في كمان عندي أمبروكسول مثل الفلوبيرون قلنا، والميوكو سولفن كمان ميوكول، وعندنا أنواع كتير عديدة موجودة في. هلا طبعا هذا بيحدده اللي هو الدكتور او الصيدلي، بيحدد لك شو اكثر دواء ممكن يكون ملائم لك. زي ما قلنا في حالة الاطفال الكبار سعلة جافة بلغم، غالبا بيكون فيها بلغم ومو قادرين نطلعه، بنختار التركيبة اللي حكينا عنها اول اشي اللي هي خلاصة اوراق اللبلاب، ممتازة، خيار ممتاز وامن. في بلغم مو قادرين نطلعه ومخنق جوا، ناخذ التركيبات المذيبة للبلغم زي اللي شفناهم قبل شوي. هلا في مثلا الناس المدخنة، الناس اللي سعلتها جدا قوية سواء ناشفة أو فيها بلغم، في عنا تركيبة اللي هي غالبا احنا منركزش على الاسم التجاري، هو اسمه برونشيكا معروف، لكن التركيبات القوية فيها مثل خلاصة الزعتر، عرق السوس، في أعشاب قوية أكتر بتكون موجودة، هاي بتكون سيطرتها على السعر أقوى. زي مثلا عندي هون الآيفي مثلا مضاف إليها العرقسوس والزعتر، هاي تركيبة قوية. بنركز بهاي التركيبات إنه الشخص اللي راح ياخد هاي الأدوية ما يكون أبدا عنده أي نوع من أنواع الحساسية بالنسبة لهاي الأعشاب، مثل الزعتر، عرقسوس ما يكون عنده ضغط عالي، ممنوع ياخد مرضى الضغط عرقسوس لأنه بيرفع الضغط. بنركز كمان إنه ما يكون عندهم أي تحسس من مثلا الناس بتحسسوا من الزعتر، أو الزعتر ممكن يزيد السعلة سوءا. طبعا هاي بدها ناس متخصصة تحدد لكم شو الإشي الأنسب لكم. تمام. بس إحنا بنحب نعطيكم فكرة بشكل عام. هلأ في إشي معروف عنا إنه ورق الجوافة بيساعد على تخفيف أعراض السعال،
ورق الجوافة. طبعا في ناس بيجيبوه من عند العطار، الورق نفسه بيغلوه بيشربوا منه، وكمان ممتاز، وممكن ناخده كمركب جاهز بالصيدلية، ويستخدم بنفس طريقة الأدوية الأخرى. معلقة كبيرة من 3 ل4 مرات في اليوم نقدر نستخدمه تقريبا. فكرة أدوية السعال هي عبارة يا إما عن أعشاب أو مذيبات بلغم. غالبا هذه التركيبة. النوع الثالث رح نحكي عنه راح نتكلم عن السعال الجاف، اللي هو جاف جدا، مستمر نهارا ومساء، دائما مستمر معانا بشدة وناشف، مزعج جدا. بنستخدم له تركيبات بتختلف عن اللي حكينا عنها قبل شوي. بنستخدم تركيبة تكون مخصصة لتخفيف حدة هذه السعلة الجافة. من الأدوية المشهورة عندي السينيكود، الرابيكود، يعني الأدوية اللي بتكون تركيبتها مخصصة للسعال الجاف، وبناخد منها معلقة من 3 ل4 مرات في اليوم، معلقة كبيرة أو بنحكي 10 مل، إلى تخفيف هذه السعلة. وغالبا المرضى اللي عندهم السعلة الجافة بنعطيهم تركيبة مثل هاي، وبنضيف لها تركيبة تانية اللي هي أدوية الأنتي هيستامين، أو بنسميها أدوية الحساسية. في تركيبات كتير معروفة مثل اللوراتيدين، الليفوستريزين، ديسلوراتيدين. هاي التركيبات كلها ممكن نعطي حبة المساء مع شراب مثل هذا. في كمان أدوية كتير معروفة بتشتغل على عدة أنواع، إشي مع المقشعات للبلغم، إشي للسعل الناشفة، وهكذا. باقي عنا آخر نوع من أنواع السعال، وهو السعل اللي بتكون تحسسية شديدة جدا في الصدر، بنشعر مثل الأبخرة موجودة في الصدر، ممكن تعمل كمان كتمة في صدر المريض. غالبا هدول بيكونوا ينصرف لهم تركيبة الكورتيزون كمضاد التهابات وكتخفيف للتحسس الموجود في الصدر. مثلا عنا التركيبة هاي اللي هي ديكساميثازون، وفي عنا اشي اسمه ديكادرون، وفي عنا مثلا يعني نفس التركيب نحكي اللي هي الكورتيزونات او عنا بريدنيزولون. طبعا كل حالة ما بنقدر هاي نصرفها احنا من عنا زي ما بدنا، هذه غالبا الطبيب رح يحددها للمريض اللي بيكون عنده هاي الاعراض. الكورتيزون خصوصا ما بنحب نعطي الا لما يكون للضرورة. وفعلا لمرضى معينين اللي عندهم الأزمة أو الأزمات اللي بتجيهم فجأة بالأحوال الجوية مختلفة، مثلا غبار شديد، بداية الشتاء، هدول إحنا بنحاول نعطيهم هاي التركيبة لأنها بتهدي كتير. وطبعا حتكون لمدة محدودة، راح نعطيها لمدة 3 أو 4 أيام ونوقفه بعد هيك ليخفف بس من هاي الأعراض. ممكن في نفس الوقت نلجأ للتبخيرة. طبعا هي بتكون برضو موسع قصبات للمريض، نعطي تبخيرة نوسع قصباته مع الأدوية الثانية. طبعا لازم يتناولها عشان هذا يكون فقط مؤقت له. وأخيرا عشان ما أطول عليكم راح أحكي لكم عن بعض الأدوية اللي بتيجي تركيباتها عبارة عن زي ما أنتم شايفين فيها مستخلصات من الفراولة، البابونج، الليمون، العسل. بتكون ملطفة للناس اللي بحسوا حلقهم فيه تجريح مجرح، فهاي من التركيبات الملطفة جدا. احنا بنعرف العسل انه ملطف. اهم شيء بدنا ننتبه من هاي التركيبات انه المريض اللي بياخد الادوية مثل هيك انه ما يكون عنده حساسية من العسل او من اي من المركبات الموجودة في الدواء. في ناس عندها حساسية فراولة وللأسف ما بينتبهوا لهذا الموضوع، بياخدوا الدواء فعلا بصير عندهم حساسيات، فاحنا بدنا ننتبه بس لهذا الموضوع. هيك بنكون أنهينا فيديو اليوم. نتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا منه وتكونوا أخذتوا لو شيء بسيط من الفائدة اللي كنتوا تتمنوها. وشكرا لكم، وأي استفسار حطوا لي بالكومنتات، وإن شاء الله ما بنقصر معكم بالإجابات والفائدة للجميع. شكرا لكم.